السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لا فورماسيون المخصصة لتعلم برنامج كاتيا. إن شاء الله في هاد الحلقة غادي نحاولو نصايبو هاد لابيس. شتو الكاتيا ديماغي كونسيبسيون ميكانيك باغ ديزاين. نحاولو نبداو بهاد لا فورم الأولى هي هادي. عندنا هاد لا فورم فيها بعدا هاد الديامتر هذا الكبير اللي فيه 50. ليكستريزيون ديالو عندي من هنا لهنا 96. وغادي نحاول نزيد هنا هاد البارتي الثانية معطينيش الكود ديالها. نحاول نزيد ندير مثلا 10، ندير فيها مثلا ولا انا نحاول ندير غير هاد 96 حتى من بعد نزيد هاد البارتي الصغيرة هنايا. داكوغ صافي ندير اكستريزيون ديال 50، ندير ديامتر 50 اكستريزيون ديالو 96. ناخدو هاد البلون الديامتر 50، نحاول ندير ليكستريزيون ديالو 96. 96 ابيرسي اوكي سي بون. دابا نمشيو لهاد البارتي الثانية اللي فيها هاد الديامتر الكبير هذا اللي فيه هو هاد 35، وهاد الديامتر الصغير ديال الترو اللي هو 20. 35 في 20 وليكستريزيون ديالها هو هاد 16. هادي 16 هاد الديامتر 16 ندير 16. ديجا صايبت 96 ديجا صايبت 35. كليك على السيرفاس اللي باغي نديسيني فوقها، اسكيس، مشات لي لابيس كنرجعها بهاد سونطريتو، كنرجع لابيس عندي، كندير هنا جوج ديال الدوائر نفس السونطر. هاد الاولى ندير فيها 35 ديامتر، الثانية ندير فيها كليكي جوج مرات عليها. هنا كيعطيني اما الديامتر اما الغاية، انا نخدم بالديامتر 20. نخرج من ليسكيس ندير هاد ليكستريزيون عندي 16، نشل هاد الفالور موديفيها ندير 16. داكوغ عندي سي بون. عندي هنا لابارتي الاولى من لابيس. دابا غادي نمشي نديسيني انا دابا هنا نمشي نديسيني هاد لابيس هادي، نمشي نديسيني هاد لافورم الثانية كيف ما كتشوفوا عندي هنايا. نقدر نديسيني غير هاد لافورم هادي وندير السيميتري ديالها سي بون على بركة الله. انا غادي نديسيني فوق هاد السيرفاس هادي، كليك على هاد السيرفاس، نمشي نديسها سونطري عندي لابيس، نزومي ونصايب هداك لافورم ديالي، ناخد كونتور ندير هكدا سي بون. ندير واحد الدائرة هنا
الدائرة بغيت تكون السونتر عندها نفس ديال هادي ومكوانسيدو معاها، كليك على هادي كونترول، كليك على هادي ندير بيناتهم كوانسيدونس كونسونطراسيتي. داكوغ سي بون. تنمشي بغيت نقول ليه هاد اللين يكون كونترول طونجون مع الدائرة في هاد الكونترانت طونجون. سي بون اوكي. دابا نمشي ندير هاد البوان تجي فوق الدائرة، ندير كوانسيدون بيناتهم، هاد الكونترانت كوانسيدونس بيناتهم. سي بون. دابا انا نجي نصايب نزيد واحد اللين اخر هنايا. دابا انا محتاج غير هاد لافورم هادي بحال هكدا، محتاج هادشي كامل. شنو غادي ندير؟ غندير واحد اللين اخر اللي غنقطع به. كنجي هنا كليك عليه بحال هذا، غير نقطع به غادي نحيدو. كنجي لهاد لي فاسون كليك عليه جوج مرات، نجي نكليك على هاد لابارتي نحيدها، هاد لابارتي زايده، هاد لابارتي زايده. سي بون. دابا غادي نجي ناخد القياسات اللي غادي نحتاج. عندي هنا فيهم كاملين فيهم 10. هنا عندي هاد 10 نحيدها، وعندي هاد 10 نحيدها. سي بون. نمشي عندي من هنا رقم كليك على لي فاسور، نحيد كليك على لي فاسور ونرجع. عندي من هنا كونترول لهنا، عندي 10. عندي من هنا كونترول لهنا، عندي 10. سي بون. عندي هادي كاملة فيها 45، هادي كاملة فيها 45 نحيدها. كليك على اللين ندير فيه 45. سي بون. 45 حيدتها. عندي هنا من السونتر ديال هاد الدائرة هادي، من لاكس لهاد السونتر هنايا، عندي لهنايا 35. هاد 35 نحيدها. عندي من هنا كونترول لهنا، عندي 35. قلب على شي كوط. عندي تاني من هنا للسونتر عندي 65. عندي من هنا كونترول لهنا، عندي 65. عندي 65 حيدتها. عندي من هنايا للنص هنايا، عندي من هنايا لهنايا عندي هاد 70. انا غندير غير حد النص، ندير 35. من هاد السونتر الكونترول هنايا عندي عندي 35. 35. سي بون. سمحوا لي، هاد 65 عندي لهاد البارتي الفوقانية انا درتها في البارتي الثانية. سمحوا لي نموديفي في هاد 65. 65 عندي هنا هذا نحيدها، ندير هنا كونترول هذا، ندير كونترات بيناتهم اللي هي 65.
وعندي من هنا لهنا ديجا 10. داكوغ سي بون. دابا ولا عندي الديسان كامل بالخضر. الوغ سي بون، حيت هادشي كامل، باقي ليا هاد المسافة أنا اللي عندي 90، راه هي 10 هنا و10 هنا، هي 70 زائد 10 زائد 10 اللي هي 90. دابا غادي نديرو ليكستريزيون ديال هاديك ب40 الفوق، ولكن قبل ما نديرو ليكستريزيون خصنا نديرو السيميتري لهاد لابارتي كاملة. يا إما نديرو السيميتري دابا ولا حتى نكملو نديرو السيميتري بالفونكسيون. من الأحسن نديرو السيميتري دابا. دير ليسكيز، كليكيو على هاد البارتي، كونترول، كونكليكي على كونترول، نسليكسيونيو هاد الديسان كامل. من الأحسن نسليكسيونيو بهاد الطريقة. كنمشيو للسيميتري. قلنا إلا درنا هاد السيميتري هادي بارابور لهاد لاكس، كنكليكيو على لاكس كيتحول. ولكن إلا درنا هاد ميغوار كنديرو ليه لاكس اللي غادي نديرو عليه الميغوار هو هذا، كيتكريا لينا ديسان جديد. هذا سيميتري لهذا. نخرجو من لاتولي، قلنا غادي نديرو الاكستريزيون الفوق بهاد 40. اكستريزيون هنا عطاني، اسمح لي، هنا عطاني لتحت. انا نحاول ندير انفيرسي ديريكسيون، ندير 40. اسمحوا لي، انا كنوقع ليا واحد لانترسيكسيون. عندي الكونتور ديالي، ندير اكستريزيون. عندي هنا جا لتحت، غادي ندير ليه انفيرسي ديريكسيون الفوق، ندير فيه 40. سي بون. دابا غادي نحاول ندير هاد لي طرو لي الديامتر ديالهم 20. الديامتر ديالهم 20 وعندي هاد المسافة من 20. عندي هنايا لهنايا 20، هو نفسو هذا. الوغ ما عنديش مشكل، ندير واحد وغادي ندير ليكستريزيون جيسكا لا فا. داكوغ سي بون. كاين واحد الطرو هنايا.
نديرو عادي سامبل، ندير بورن، ندير جيسكا ديغني حتى ليه، ندير فيه 20، نجي ندير لي بوزيسيون ديالو، هاد البوان هادي سيليكسيونو حتى لتحت، كونترول، ندير 20، سي بون. اوكي، دابا باقا ليا حاجة وحدة، هو هاد الرايون R70 هادي، غندير R70. شنو نحاول ندير؟ غادي نجي كليكي فوق هاد السيرفاس، ناخد ديسان وغادي ندير واحد الدائرة، الدائرة تكون R70، يعني الديامتر نخدم هنا بالراية R70. دابا غنجي نحاول تكون تقطع ليا هاك، يعني هاد اللين كونترول يكون طونجونت مع هذا، طونجونت هكدا. اوكي، نرجع للور. شنو غادي ندير؟ ناخد كونتور، نجي فوق الدائرة هكا، ندير هكا كيما درت هكا، صافي نحيد الكونتور، ناخد ليفاسور، نحيد هاد لابارتي بحالك، نخرج من لاتولي، ندير بوش، نكبرها حتى تمشي ليا للجهة الآخرى، صافي خرجات ابيرسي، صافي سي بون. أنا عندي R70. دابا قلنا غادي نزيد ديك 10 اللي عندي قبيلة، عندي لتحت هنا في 10، نجي كليكي فوق هاد السيرفاس، ندير ديسان، سونطري عندي لا بياس من هنا، ندير واحد الدائرة، كليكي هنايا، دير كونتغانت، نقولي بغينا عندهم نفس الكوانسيدونس ونفس السونطر، خرج وندير اكستريزيون ب10. كيما كتشوفو دابا عندي نفس لا بياس اللي عندي هنا. سي بون، نتمنى تكونوا استفدتوا معايا ان شاء الله في هذه الحلقة، نضرب لكم موعد في الحلقة الجاية ان شاء الله مع اين اوتر بياس. السلام عليكم.